عسلامة، مرحبا بكم على قناتي Art Gourmand by سناء. شنو احوالكم؟ توحشتكم. نرجع لكم للمولد بعصيدة بفريوة تقتل بالبنة. ان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير. recette زمنية من قاع الخابية والمطعم متاع البفريوة والعصيدة أبن من الدانات. يلا تبعوني. اول étape في التحضير هي البفريوه. البفريوه لازمنا ندخلوها لل four توا باش تتحمر، ومش تتحمر كهو، نحبوها تحمار بالباهي بالباهي، limite limite باش نحرقوها، non mais مش باش تحرق، باش يكون اللون نتاعها غامق. هذه اول اسرار من اسرار نجاح العصيده نتاع البفريوه. فريوتنا طابت، شوفوا ال couleur نتاعها لازمها تكون غامقه هكا، ما تحيروش وتقولوا باش تتحرق ولا quoi que ce soit، au contraire هذايا هو اللي باش يعطينا من بعد couleur نتاعنا باهيه وبنينه ومزيانه. deuxième astuce، مانيش باش نقشرهم الكل، باش نقشر كعبات وباش نخلي كعبات بقشورهم. وهذه بفريوتنا المزيانه حضرت. étape suivante، توا باش نرحيوهم، وكي نقول نرحيوهم معناها on va les réduire en purée، راه معناها لازم تولي عندنا pâte. Bien sûr انت وال robot نتاعك، كان باش ترحي معناها برحايه صغيرة نتاع قهوة ترحي على plusieurs fois، sinon ترحي وترتح. رد بالكم على الموتور نتاع الروبو نتاعكم. C'est parti. Le résultat ما شاء الله، بنة على بنة. لازمها تكون هكايا liquide، راهو ما لازمهاش تقعد معناها pâteuse. هيا توا باش نقيسو 250 غرام، وهذوما باش نستخدموهم في العصيدة. تنجمو bien sûr تعملو 500 غرام نتوما nombre de personnes bien sûr في العائلة، كان تحبوا bien sûr تودوا الأصحاب والأحباب بصحيفة بنينة. انا هذوما 250 غرام. واحكيوا على البنة. يلا نبداو. اول حاجة donc لهوني رحينا 250 غرام بفريوه، donc حتى لين قرت زيتها بالباهي بالباهي ووليت هكايا جاريه. بسم الله. باش نزيدوها لهنا السكر. اليوم مش باش نخدم العصيده نتاعي بال lait concentré sucré، باش نخدموها بالسكر بركة، وراهي تجي زاده بنه على بنه. لهوني خديت 160 غرام سكر، 160 غرام de sucre semoule، 250 غرام de pâte de noisettes. باش نزيدوها الحليب والماء. astuce اليوم باش نخلطوا الاثنين، في عوض نجمو نحطوا ماء وحليب concentré، ولا نجمو نحطوا ماء وحليب وحليب concentré. كان باش تعملوها حليب صافي باش تولي بلوزه. Donc اليوم الحليب هو il va ajouter l'onctuosité للكريمه نتاعنا. كان تحبوا تخدموها ماء صافي زاده كيف كيف مع حليب Nestlé، y a pas de souci. انا شنو اخترت؟ اخترت لهوني باش نحط 50 سنتيلتر ماء و 25 سنتيلتر حليب، 50 centilitres d'eau et 25 centilitres de lait. وهيا نبداو الوصفة. كنت باش ننسى ingrédient مهم ياسر اللي هو الفارينة، 120 غرام فارينة، 120 غرام de farine. التحضير توا ساهل ماهل، نحطو كل شيء في ال blender وتذكروني. اول حاجة نبداو بال pâte نتاع ال noisettes. السكر مش باش نزيدوه توا، نأكد ونعاود، هذايا باش نزيدوه ديما في الاخر. علاش؟ على خاطر نحبوا العصيده نتاعنا تكون غامقه. نزيدو الفارينه، الحليب، بسم الله، ونكملوا بسم الله بالماء باش نرحيو le tout. وهذه c'est bon حضرت. تفرجوا لي في البنة. Direction الكاسرونه، شوفوا محلاها ال couleur نتاعها magnifique. هذه مش باش نشللها tout de suite، زدت فيها شوية ماء باش نخليها de côté au cas où الفارينه نتاعي تشرب. Donc نخليوها وتوا نبداو نحركو على نار هادية. وعلاش بركز باليد لهوني؟ باش ما تكعبرش ونقعدو on a le contrôle معناها على ال préparation تاعنا. الهوني بدات تشد روحها. اخر étape باش نزيدو السكر. شوفوها بديت الهوني باش تبقبق، شوفوا لونها ما شاء الله. بقينا ظهرت لي عاقده شوية، donc باش نزيدها شوية من الماء اللي خليناه de côté. Donc انا حطيته الهوني في كاس باش نحسب لكم قداش زدت بالضبط. بسم الله. ما نزيدوش برشا راهو على خاطر السكر كي باش نزيدوه راهو باش يحلها. Donc نزيدو petit à petit عينا ميزاننا. تو نقول لكم بالضبط قداش استحقيت ماء، وراهو ça dépend من الفارينه، فما فارينه تشرب وفما فارينه ما تشربش. هذيك علاش قلت لكم خليوه de côté الماء هذيك au cas où. لهوني زدت، شوفوا كيفاش. وباش نخلي توا نزيد السكر ونشوف. donc توا وقيت توا نزيدوها السكر، بسم الله. وركزوا على لونها ما شاء الله كيفاش باش يغمق d'un coup. ديما العصيده السكر تزيدوه في الاخر، jamais من الاول، peu importe العصيده، n'importe est-ce que عصيدة زقوقو، عصيدة بفريوة، pistache، بندق، même si sont ما شاء الله. mais العصايد الكل نحب نقول الكلهم ديما السكر تضيفوه في الاخر. شوفوا ما شاء الله كيفاش غميقت ولونها ولا محلي. وقراو حسابكم راهو السكر يزيد يحل، هذيك علاش انا نقصت تو من الماء، زدت السكر باش نشوف ال texture. finalement توا ما عادش نستحق باش نزيد الماء، تنقول لكم قداش زدت. donc لهوني زدت presque 15 سنتيلتر، قعدوا ناقصين فيهم تفتوفه هذيك برك. علاش قاعدة توا نجيبو louche وشوفوا العصيدة ما شاء الله بنة على بنة، وشوفوا ال couleur نتاعها قداش مزيانة وما نحكي لكمش على ريحة. donc هذه توا حضرت، نخلطوها بالباهي ونحضروا bien sûr les coupelles نتاعنا وبرشا فاكهة ونشخشخوها. يلا بينا نعبيو الكويسات، بسم الله. نجيو توا للجناش هذه بالشوكولاته مع ال noisettes، بنة على بنة وال recette inratable. قيدوا عندكم من هوني باش نستحقوا شوكولاتة كحلة، خديت 145 غرام chocolat noir، donc شوكولاتة كحلة 145 غرام. باش نزيدوها شوية زبدة لهوني 30 غرام، 30 غرام de beurre. باش نستحقوا معاهم 160 غرام كريمة تكون سايله لهوني ماهيش عاقده وتكون 30%، ما تاخذوش كريمة allégée باش تجيكم الجناش بنينه. donc لهوني on va prendre 160 grammes de crème liquide fluide à 30%. Le secret توا d'une bonne ganache هي مغيرفه صغيرة عسل، حكيت 15 غرام عسل، هذه اللي باش يعطينا texture moelleuse نتاع الجناش. 15 غرام de miel، donc une petite cuillère à café à peu près. اول étape باش نسخنوا الكريمة وباش نزيدوها مغرفه عسل comme ceci. توا باش نصبوها سخونة على الشوكولاتة نتاعنا والزبده، نخليوها شوية ونحركوها على 3 مرات ونحركو. وهذه الجناش نتاعنا حاضر رجولي في البنه، texture elle est juste magnifique. كان تحبوهم توا مايلين يبداو معناها هكا اشتار هكا dans ce sens la diagonale، تحطوهم لهوني في ال moule نتاع المافين وتميدوهم وتعبيوهم، تخليهم bien sûr يبردوا. تعبيوها كيما هكايا الشطر، انا حبيتها في يدي راهو مش فيها رقده باش ما نمسخش الكيس، ومن بعد خليته bien sûr وانا نعبي وهو مايل déjà، وحليته هوني باش يقعد مايل. ايا la touche جديدة هي باش نزيدوها جناش نتاع شوكولا بنه على بنه. donc هذيا نبداو نزيدو بشوية بشوية، بسم الله. نتعداو توا للكريمه اللي باش تزيدها بنه على بنه. شنو فيها؟ الهوني خديت انا 70 غرام سكر، نتوما الحلاوة اللي تحبوها تنجموا bien sûr تزيدوا، تنجموا bien sûr تنقصوا، مانيش باش نحط les concentrés sucrés. donc الهوني 70 غرام de sucre semoule 70 غرام. باش نزيد الهوني شوية arôme نتاع vanille، تنجموا تحطوا sachet نتاع سكر vanillé. الهوني باش نحط نص لتر حليب 50 centilitres de lait. المايزينا نشا هو هذيك اللي باش يعقدها 35 غرام de maïzena، 35 غرام نشا. وباش نزيدوا 3 jaunes d'œufs، 3 اصفر اعظم، باش ناخذوا الاصفر بركة مش باش ناخذوا العظمة كاملة. اول حاجة باش نخلطوا السكر والاصفر العظمة نتاعنا وباش نزيدوهم النشا ونخلطوا، نزيدوا ال vanille بسم الله، ونحطوا الحليب نتاعنا يسخن. ال mélange نتاعنا précédent لازمو يتركض بالباهي، راهو على قد ما يتركض على قد ما الكريمة نتاعنا تجينا بنينه و onctueuse. Autre astuce الهوني السكر حطيت راني شطر السكر في ال mélange précédent وشطر الاخر زدته للحليب. علاش؟ باش ما يعمليش الكشكوشه من فوق القشرة، وكان نضيفو من بعد l'appareil نتاعنا نتاع العظم والسكر وينشي تبدا اموره 5/5. نزيدو توا ال mélange نتاعنا نتاع الحليب سخون على l'appareil نتاع العظم والسكر ونخلطو. نجمو نزيدو شطر بركة، on est pas obligé باش نزيدو ال mélange كامل. نرجعو هوني ال mélange في الكاسرونه وباش نحركو، وهي بدا سايله ماهله هكيتو ما فيهش من صوت. الكريمة نتاعنا عقدت، c'est bon، امورها على العال. هذيا توا نسربيوها فوق الكيس. كريمتنا حضرت، تفرجوا لي في البنه ما شاء الله. هذيا à tester absolument. وهذيا توا hop direction الكيسي، بسم الله. ومن غير ما نوصيكم الهوني hop هكا شوية الكيس باش تبدا مطروحة باهيه. voilà ونكملوا الكيسين الكل، بسم الله، بنا على بنا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، الف صلاة وسلام عليه. قداش نحبوا المولد وجو المولد. ايا نجيو لل dernière étape اللي هي la déco، ولهوني عاد نخليكم تتفنوا وتتبنوا كل واحد وشنو يحب. وهذه العصيده متاعنا ما شاء الله بنا على بنا. هذه اللي عملناها بالجناش، شوفوا محلاها كيفاش، باش الكاس عامل reflet تعطي منظر جديد و différent على العادة. bien sûr انا ما قويتش ال contraste، نجمو تكبروا نتوما في ال quantité نتاع الجناش وتعطي contraste ما اكبر. الهوني بقية الكيسين ونتعدي وتوا للزينة. الزينة تشخشخوها كيما تحبوا تشتهيو. انا لهوني حطيت كيسان بالفستق، واحد اخرين عملتهم بال noisette. حسيلو هذايا كل واحد من بعد ترجع له المهم نتاع الزينة. قولوا لي في ال commentaire شكون اللي زين صحافي العصيده في الدار، انا ولا ولاد. pour ma part الهوني زدت بندقتها شوية فصدقتها شوية، حسيلو عملوا عليها كيف. وان شاء الله كل عام وانتم حيين بالف خير. عصيده البفري وعصيده الزمنية بنينه، انا نحبها كيما عصيده الزقوقو. عصيده الزقوقو زاده كيف كيف هانا باش نجيوها. stay tuned، خليكم متابعين على خاطر ال recette الجاية ان شاء الله باش نعملوا الزقوقو، وان شاء الله ال pistache زيد على خاطر طلبتوهم الثلاثة. donc اتدلوا، ركزوا لي مليح على العصيده بالشوكولا هذيك بنا على بنا، لازمكم تجربوها. انا عملوا عليها كيف برشا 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 هكا les différentes، وفيها هكا فازة جديدة، والمطعم والمذاق شوفوه اكثر من رائع. والجناش ما تيبسش في الفريجيدير، شوفوا لي هكا البنه وركزوا لي على هكا التراوه. ما نحكي لكمش على côté fondant en bouche. ان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير، وما تنساوش مع الشيوات تفنن وتبنن ومع les gourmets عيش احلى الاوقات.